اللي جاي هو انتقال من عصر الطمع إلى عصر العدالة. تحب تفتح مشروع، البنك يقعد يسألك أسئلة كتير، يجي 1000 سؤال، وبعدين بيرفض طلبك أصلا بسبب السياسات اللي مش مناسبة. العالم بيدور على طريقة يعيش فيها من غير إذن. باي بقت أول شبكة بتقولك أنا هبني الاقتصاد بس من خلالك أنت. 22 نوفمبر مش تاريخ إعلان، ده اليوم اللي الثقة هتتنقل فيه رسميا من الورق للكود. اليوم اللي الذكاء الاصطناعي والبلوك تشين والجي سي بي هيبقوا لغة موحدة للاقتصاد العالمي الجديد. استعدوا يا رواد، العد التنازلي للثروة المالية بدأ فعلا، والعالم بيتغير قدام عينيك. الثقة بقت رقمية والقيمة بقت بشرية، والمستقبل اسمه باي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا فيديو جديد مهم جدا عن الباي وأخبار الباي والتطورات اللي بتحصل، المشروع الضخم الكبير. تابع معانا الفيديو للآخر عشان يوصلك كل جديد. اشترك معانا لو انت مش مشترك، وفعل زر الإشعارات عشان تعرف كل شيء جديد عن الباي نتورك. اسمعني كويس، احنا مش بنتكلم عن تحديث ولا مشروع جديد ولا حتى مجرد عملة رقمية. احنا بنتكلم عن التحول المالي الأكبر في تاريخ البشرية. العد التنازلي بدأ والموعد محدد 22 نوفمبر 2025، اليوم اللي ممكن بعده ما يبقاش في نظام مالي بالشكل اللي عرفناه من 100 سنة، ولا يبقى في بنك يتحكم فيك ولا عملة ورقية. لا، هيبقى في نظام جديد مبني على الناس مش السلطة، على الثقة مش التحكم. وده بالظبط اللي بتعمله شبكة باي والجي سي في السعر العالمي. اللي جاي مش مجرد انتقال من بنك للبلوكتيشن، اللي جاي هو انتقال من عصر الطمع إلى عصر العدالة. تعال نحكيها ببساطة. زمان كل حاجة في الاقتصاد كانت بتمر من وسيط بنك وبورصة وشركة تحويل. الكل بياخد عمولة، الكل بيتحكم، وانت في الاخر بتاخد الفتات. مثلا تحب تبعت فلوس لصاحبك بره البلد، التحويل ياخد 3 ايام والرسوم اكتر من المبلغ نفسه. تحب تفتح مشروع، البنك يقعد يسألك أسئلة كتير، يجي 1000 سؤال، وبعدين بيرفض طلبك أصلا بسبب السياسات اللي مش مناسبة أو اللي هي أصلا ما بتنطبقش عليك. الناس تعبت، العالم بيدور على طريقة يعيش فيها من غير إذن. ومن هنا بدأت الشرارة. البلوك تشين ظهر، الناس بدأت تفهم إنهم يقدروا يثقوا في الكود بدل الورق، بس كان ناقص الحركة اللي تخلي ده واقع فعلا مش نظرية. وهنا دخلت شبكة باي نتورك. أول مرة في التاريخ الثقة بقت رقمية حقيقية أكتر من أي توقيع ورقي. الناس تبني والبلوك تشين يوثق. شبكة باي طلعت برسالة بسيطة: الاقتصاد مش لازم يكون محصور في البنوك. من أول يوم باي كانت بتقول الثقة تبدأ من الإنسان مش من المؤسسة. عشان كده عملوا حاجة عبقرية، نظام الKYC بشري حقيقي، كل مستخدم بيتحقق منه بنفسه. ليه؟ عشان محدش يقدر يصنع حسابات وهمية ولا يحتكر التعدين ولا يسرق من الناس. باي بقت أول شبكة بتقولك أنا هبني الاقتصاد بس من خلالك أنت، زي ما حصل في أفريقيا لما الناس هناك استخدمت باي لتحويل الفلوس بين القرى بدون بنك ولا عمولات ولا وسيط، بس من تليفون لتليفون. الناس العادية بقت المصرف نفسه. شايف التحول ده اللي بنسميه اقتصاد لا مركزي حقيقي. الجي سي في الشرارة اللي بدأت الثورة. الجي سي في هو مش مجرد تسعير، هو معيار الجديد للقيمة. زي ما الدولار كان بيقيس العالم زمان، الجي سي في هيقيس الاقتصاد الجديد. الفكرة بسيطة جدا بس عبقرية. بدل ما القيمة بتتحدد من فوق، هتتولد من تحت، من السوق نفسه، من تفاعل الناس، من البيع والشراء داخل الايكو سيستم. الناس هتبدأ تبيع منتجاتها وخدمات وأفكارها داخل المنظومة، والجي سي في هتكون المترجم المشترك بين الكل. القيمة مش جاية من الحكومة، القيمة جاية منك ومني ومن كل شخص حقيقي في المنظومة. الذكاء الاصطناعي العقل اللي بيشغل الاقتصاد. بس لحظة الثقة لوحدها مش كفاية، العالم محتاج ذكاء. هنا بيدخل الذكاء الاصطناعي ال AI، هو العقل الجمعي اللي بيراقب النظام ويخليه ذكي أكثر كل يوم. بيكشف الغش قبل ما يحصل، بيفهم سلوك المستخدمين، وبيطور الخدمات بشكل مستمر. تخيل معايا مثال بسيط، لو 100 تاجر بدأوا يبيعوا منتجاتهم في الايكو سيستم، الذكاء الاصطناعي هيتعلم الأنماط السوق
ويقترح تسعيرات عادلة ويخلي التبادل أكثر كفاءة ويمنع التضخم. يعني الذكاء الاصطناعي هنا مش بيتحكم، هو بيخدم، بيخلي المنظومة تتنفس وبتتعلم. زمان كنا بنخاف من الذكاء الاصطناعي ياخد مكان البشر، النهاردة الذكاء الاصطناعي بيشتغل لحساب البشر. الجيل الجديد من الانترنت، اقتصاد ويب 3، الانسان في المركز. الجيل الجديد من الانترنت مش مجرد تطبيقات في عالم اقتصادي كامل، كل شخص فيه مش مجرد مستخدم لكن شريك. كل ضغطة زر بتساهم في بناء القيمة، كل صفقة بتسجل، وكل معلومة بتتوزع بشفافية. الجميل ان التكنولوجيا مش بقت هدف، بقت وسيلة للعدالة. شفافية البلوك تشين زائد الذكاء الاصطناعي الاي اي بيساوي اقتصاد ذكي وعادل، زي ما شفنا في بعض الدول اللي بدأت تستخدم حلول الويب 3 في الزراعة وفي الفلاحة، وبيبيع المحصول مباشر للمشتري في بلد تانية من غير شركة وسيطة ولا عمولات مجنونة. الربح بيروح كله للفلاح، القيمة بتروح للي اشتغل فعلا. وده نفس المنطق اللي بتبني عليه باي اقتصادها. العد التنازلي، اليوم اللي العالم هيقف فيه لحظة صمت. 22 نوفمبر مش تاريخ اعلان، ده اليوم اللي الثقة هتتنقل فيه رسميا من الورق للكود. اليوم اللي الذكاء الاصطناعي والبلوك تشين والجي سي بي هيبقوا لغة موحدة للاقتصاد العالمي الجديد. وفي اليوم ده ممكن تشوف العالم بينقسم لفريقين، فريق لسه مستني التعليمات من النظام القديم، وفريق تاني بيبني مستقبله بنفسه على الشبكة. في كل ثورة فيها ناس بتتفرج وناس بتشارك، بس في الثورة المالية دي اللي مش هيشارك هيختفي. المستقبل اللي بيبني دلوقتي، اللي بيحصل مش خيال علمي. انت شايف قدامك مبادرات باي بتتوسع في التجارة والتعليم، الذكاء الاصطناعي، وفي الطاقة، ومجتمعات حقيقية بتتعامل وتكسب وتعيش داخل المنظومة. الاقتصاد بيتحول من فكرة لواقع. تخيل بعد 5 سنين اللي عنده حساب باي مش هيكون عنده مجرد محفظة، هيكون عنده هوية اقتصادية كاملة، يدير أعماله، دخله وسمعته واستثماراته من موبايله بس. شبكة باي مش بتعمل كريبتو جديد، هي بتبني نظام عالمي جديد. اقتصاد لا مركزي، ذكي، عادل وإنساني. نظام قائم على الشفافية مش السرية، على المشاركة مش السيطرة، على التكنولوجيا اللي فيها خدمة الإنسان مش العكس. اللي يفهم ده بدري هيكون من أوائل اللي صنعوا التاريخ، واللي هيتأخر هيفضل يسأل نفسه بعدين إزاي كنت شايف التحول وما شاركتش. استعدوا يا رواد، العد التنازلي للثروة المالية بدأ فعلا، والعالم بيتغير قدام عينيك. الثقة بقت رقمية، والقيمة بقت بشرية، والمستقبل اسمه باي.